وفي 37، وسمحوا لي نسيت بعض التواريخ، وعشنا ل 44، وعشنا البوفكران، وعشنا الحوادث الدخيسة، وعشنا ل 54 في جهة بجعد وواد، وعشنا الشيء اللي وقع اللي قال في ديك الوقت في الدار البيضاء في 47، وعشنا المصيبة اللي وقعت بالنقابيين في ديسمبر 52. فملي كنا تنخرجوا نتظاهروا ونقولوا يحيى الوطن يحيى كذا، ما كان في يدينا لا مسدس لا حتى حاجة، بن كنا ربما كان فينا الواحد بعض تيودع الاهل ديالو ويرجع. ايوا سيدي، المغاربة ما غادي يكونوش اليوم قل من المغاربة البارح، ولكن اذا كان الشعب المغربي اقل وطنية واقل غيره من ابائه واجداده ومن الناس اللي عرفتهم واللي هما من الجيل ديالي، انا تنقول له حذاري حذاري، الا ما فكيتيش الان صحرتك اليوم راه ما نعطيكش 5 سنين حتى ترجع مقلص الظل، ضعيف الكلمة، ضعيف الوزن، منعدم القيمة. فبحيث شعبي العزيز، هذه المسيرة سوف تكون تاجا آخر في أكاليل التاريخ اللي انت حمله على ظهرك واللي هو ثقيل، ولكن من الصعب الاثقال كلها تكون ثقيلة بحال الاثقال ديالك شعبي العزيز، لانها هي اثقال نتاع الامجاد نتاع الملاحم. غادي يظهر كذلك انه المغرب في امكانه انه يحرك 350 الف الناس، اللي ماشي حاجة قليله، بماكلتهم، بشرابهم، بالمأوى ديالهم، بالدواء ديالهم. وعلى سبيل المثال نعطيك مثلا مدة 12 يوم غادي يكونوا عشرات القطارات يوميا تتوصل الناس نتاع الشمال ونتاع المغرب الشرقي لمراكش، ومن تماك غادي ياخذوا السيارات، الشاحنات لاكادير، ومن اكادير لطرفايه. الجميع نتاع السيارات الشاحنات 7813. 10,000 الناس اللي غادي تصلح للتأطير ديالك. المأكولات 17,000 طن، الماء 63,000 طن، الوقود 2590 ألف طن، 2590 طن، 470 أطباء ومعينين للأطباء، 220 سيارة الإسعاف الطبية. هذه عملية شعبي العزيز ما يقوم بها إلا دولة اللي عريقة في المجد وفي النظام. مسيرة بنساء ورجال بلا ما يقع والو، مسيرة اللي غادي تدوم 15 يوم بلا ما توقع لا سرقة ولا نهب، مسيرة نتاع آلاف السيارات اللي ما وقعش بينها اصطدام، مسيرة في محل صحراوي اللي لابد كل واحد جاي يدور عن يمين أو عن الشمال يلقى الماء باش يشرب، مسيرة اللي مضمون في حسابها حتى الوقيد وحتى الشمع، مسيرة اللي مضمون في حسابها حتى القرطاس والدفاع عن النفس فيما إذا لقينا من غير الصبليون. هذه تنزيد نأكدها، إذا لقينا من غير الصبليون راه المغرب ما بقاش تعترف بالسلم ولا بالمسالمة ولا بحالة السلم مع أي واحد. mais لقينا الصبليون غنقول لهم السلام عليكم. بغاو يضربونا وخدا مسؤوليتهم انهم يضربوا 350 الف عزال، ديك الساعة منهم الرسوم حنا نخلوهم يديروا هادي. ولا اظن ان شعب اصيل متمدن متحضر، جارنا، احببنا ام كرهنا واحب ام كره، انه غادي يحفر واحد القناة ديال الدم بيننا وبينه، لا اظن. بحيث شعبي العزيز، هذه مسيرة عملية. هذه شهرين وانا تنهيئي فين نقول لك شعبي العزيز، شهرين وانا حامل هذا الحمل على الاعصاب ديالي زيادة على الاعباء الاخرى. شهرين في الصباح تنأمن 10 المرات، في الليل تنشك 20 مرة. شهرين وتنقول واش من حقي نزيد شعبي لهذه المسألة هذه أم ماشي من حقي؟ هل من واجبي أم ماشي من واجبي؟ من واجبي شعبي العزيز، ومن واجبك شعبي العزيز، ومن واجبنا جميعا أن نسير إلى الصحراء. من واجبنا أن نسترجع الصحراء سلميا، ولكن ماشي باللسان وبالمفاوضة، بالمشي على القدم حتى نوصلوا لها. من واجبنا شعبي العزيز إن نحن لاقينا الإسبان هناك أن نصافحهم ونقول لهم خرجوا خلونا محلنا. ومن واجبنا كذلك شعبي العزيز إن وجدنا غير الإسبان أن نقوم بما يفرضه علينا الواجب من الدفاع عن المغرب، ومن الدفاع عن حوزة المغرب، ومن الدفاع عن سلامة المغرب. شعبي العزيز، هذا الموضوع لا يمكن أن يكتفي بنصف ساعة من الكلام، فإما له 15 دقيقة وإما له الليالي، وسوف تكون له إن شاء الله الليالي والأيام الغراء. تلك الليالي والأيام الغراء التي سنذكرها جميعا مع حفدتنا، والتي ستذكرها حفدتنا مع أبنائهم. شعبي العزيز، سوف لا أطيل عليك، سأختم كلمتي هذه بحديث النبي صلى الله عليه وسلم الذي فتح به الإمام البخاري باب الإيمان، حيث قال عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إنما الأعمال بالنيات، وإنما لكل امرئ ما نوى، فمن كانت هجرته إلى الله ورسوله فهجرته إلى الله ورسوله. شعبي العزيز، لنجعل من هذه المسيرة هجرتنا إلى الله ورسوله، ولنصل الرحم، ولنسترجع الأرض، ولنبني سيرنا ومسيرتنا وخطواتنا، ولنبنيها على إيماننا بالله واتكالنا عليه، وعلمنا أنه سبحانه وتعالى لم يعودنا منه إلا الجميل. فإذا كان في بعض الأحيان ذا جلال، فلم يكن ذا جلال إلا ليعطينا دروسا ويلقي لنا حكما، ولكن كان سبحانه وتعالى دائما ذا جمال، وما عودنا إلى الجمال وما عودنا إلى الخير. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا، وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. صدق الله العظيم، والسلام عليكم.